يا اهلا وسهلا بيكم، معاكم جاسم محمود. النهارده ان شاء الله هنعرف مع بعض ازاي عملنا التصميم اللي اتطلب مني كتير جدا، وهو ان احنا نحول الصوره دي اللي معموله اساسا بالاي اي للصوره او التصميم اللي انا لا اعتبره تصميم قوي بصراحه ده. فتعالى كده نخش في التفاصيل، والدرس النهارده هيبقى بسيط كده، حاجه بسيطه، فيلا بينا. اول حاجه الصوره اللي احنا عملناها اساسا دي معموله على موقع اسمه ليناردو. موقع ليناردو هو شبه ميد جيرني، بس دي نسخه ايه مجانيه، طبعا مش تبع ميد جيرني، هي حاجه منفصله، لكنها حاجه شبهه كده، وبتكتب له وصف والوصف بيطلعه لك لصوره. هسيب لكم تحت في الديسكريبشن الوصف اللي انا كتبته واللي خلى الصور دي تظهر. يعني دي مجموعه من الصور اللي ظهرت معايا، بس انا بصراحه اخترت الصوره دي وده الوصف اللي اتكتب. يعني انا هكتب لكم برومبت تحت في الديسكريبشن يعني. فبعد ما كتبنا الوصف بتاعنا واللي احنا عايزين او شايفين الصورة والتخيل بتاعنا اللي احنا عايزينه، تعالى بقى ناخد الصورة على الفوتوشوب ونشوف ازاي عملنا التصميم. اول حاجة ده التصميم النهائي بتاعنا، واللي بيتكون من حاجات قليلة يعني خالص. تعالى نبدأ كده بقى واحدة واحدة، نعرف ازاي اساسا عملنا التصميم بس من البداية بقى خالص. هنعمل التصميم بتاعنا مقاسه 2000 في 2000 او اي مقاس انت حابه يعني، بس هو في العادي بيبقى 2000 في 2000. تعالى بقى نعرف ازاي من خلال الصور دي عملنا التصميم بتاعنا، صورتين بس. اول حاجة تعالى نفصص الصورة بتاعتنا بقى. الصورة بتاعتنا بتتكون من ان في المنتج بتاعنا، المنتج النهائي، وال اللي هو عبارة عن المية اللي لونها اسود دي. فاحنا عايزين نفصل ده عن ده. نعمل ده ازاي؟ بطريقة سهلة وبسيطة. هنجيب اداة كويك سيلكشن تول، بتدوس كليك يمين هنا وبتختار اداة الكويك سيلكشن تول، وبتبدأ ان انت بتحدد كروكي المية المية اللي لونها اسود دي. يعني احنا هنمشيها المية اللي لونها اسود دي لحد ما نعرف اسمها ايه في الاخر. هي المفروض ان هي يعني مكتوبة في الوصف ان هي زيت اسود، بس يعني هي مطلعتش كده لو احنا مستغلناش كده. المهم هتحدد بطريقة يعني الى حد ما عشوائية شوية المية اللي لونها اسود دي، بالطريقة دي كده. وتخلي في تخيلك ان انت في جزء هيكون معاك وجزء مش هيكون معاك. يعني الجزء ده كله كده مش هيكون معاك في التصميم اساسا، انت كل اللي يهمك الجزء ده. وهنفهم برضو مع بعض، وبنبدأ ان احنا نحدد كمان المية اللي جوه دي بالشكل ده. وحاول يعني الى حد ما تغلطش، لان الغلطة هنا ايه مش هتعرف ترجع لها بسهولة. يعني انا مثلا حددت المية هي اللي لونها ابيض، فانا مش عايز الجزء ده، فابدأ بقى ان انا ايه برجع تاني. حاول برضو لأي حاجة لونها في الفاتح بلاش منها. ده مثلا دي ودي. انا هسرع بس وقت الفيديو شوية عبال ما احدد بقى الحاجات دي كلها. طيب بعد تقريبا ما خلصنا تقريبا كل حاجة، باقي الحتة دي مش هنقصها معانا، دي هتفضل معانا زي ما هي، وهقول لك ليه بعد كده. بعد ما خلصنا التحديد بتاعنا بكل سهولة هندوس كنترول جي من الكيبورد. حلو كده، انت بقى عندك المية دي في لير لوحدها، واللي ورا ده في لير لوحده. طيب احنا عايزين ايه بقى دلوقتي؟ عايزين ان احنا نحط هنا مكان دي، نحط الكنز التانية بتاعتنا. ندوس اوبن او ممكن نفتحها من هنا على طول، بس هنجيب الكنز دي وهقول لك ليه دلوقتي. هنسحب الكنز بتاعتنا بالمنظر ده كده. يبدأ بقى ان احنا نخليها تقريبا على قد مقاس الكنز الاولانية، يعني مش قوي بس يعني حاول قوي يعني. ممكن نقلل كده الاوبستي بحيث ان احنا نبقى شايفين. اهم حاجة بالنسبة لي الجنب ده والجنب ده ان هما يكونوا قد بعض، وانها تكون نازلة من هنا على نفس الجنب اللي تحت. اعتقد انها كده ايه مظبوطة اوي يعني. فاضل الجزء اللي هنا ده هنبقى نخفيه بعد كده. تمام، هنكون فوق شوية كده، حلو اوي. فاضل بقى الجزء ده. هنجيب الميكسر براش تول، ونيجي على التصميم الاساسي بتاعنا، ونبدأ ان احنا ايه نخفي الجزء ده كده. هي طريقة كروكي شوية، بس يعني ايه بتنفع. بس كده احنا مش عايزين اي حاجة. نرجع بقى نعلي الاوباستي هنا شوية كده. التصميم ايه لحد ما بدأ يتكون معانا. هناخد الكنز بتاعتنا بقى ننزلها تحت اللير بتاع المية، هيتكون معانا الشكل ده. هو ده اللي احنا كنا عايزينه. هنيجي نعمل ماسك، ونجيب الماسك برش باللون الاسود، هنبدأ ان احنا نقص الجزء اللي تحت ده.
الجزء ده كده كله تقص لحد هنا، لحد الجزء ده كده، بس هو ده الشكل بالظبط اللي انا كنت عايزه. طيب فاضل بقى حتة ان احنا نحط التصميم بتاع مونسترز هنا هنا في التصميم ده. بس في الاول بس هنا ايه غلطة كده حتى ما، فاحنا هنيجي نمسح كده بالبراش برضو، اتحددت بالغلط، هنيجي ايه نمسحها كده حاجة بسيطة يعني. ماشي كده مظبوط. محتاجين ايه تاني؟ محتاجين بقى ان احنا نجيب التصميم بتاع مونسترز، اسحبه كده في التصميم بتاعنا، وبرضه نخليه على قد مقاس الكنز الاولانية بالظبط بالشكل ده. تمام. ونيجي بقى على التصميم على اللاير بتاع المونسترز، وندخله ونعمل ندوس الت وندخله جوه التصميم بتاع الكنز هنا، ندخله كده. فبالتالي انت بقى عندك التصميم بتاع مونستر وداخل جوه التصميم بتاعك. وتحاول بقى ان انت تظبط المقاس كده ايه حاجه بسيطه، بحيث ان ايه يكون كله الشكل منطقي. وتخلي بالك برضو من الحتتين انها تكون ظاهره، لانها برضو ايه يعني بتدي شكل حلو الحته اللي لونها اخضر من فوق دي. حلو كده، حلو كده. فاضل بقى ان احنا ندخل الشكل بتاع الكنز. لو انت اخدت بالك شكل الكنز مش لايق مع الميه والحاجات دي، شكلها سوليد قوي يعني. كل اللي احنا هنعمله ايه؟ كل اللي احنا هنعمله ان احنا هنيجي على اللاير بتاع الكنز الاساسيه بتاعتنا دي، وهندوس كنترول جي او كنترول سي وكنترول في عادي، ونطلعها فوق، وندوس الت وندخلها هنا. رجع الموضوع من تاني، هندوس كنترول جي برضو تاني ونروح عاملين كده. فكده بقى عندي 2 لاير داخلين جوه اللاير الاساسيه. طب انا هعمل بيهم ايه؟ اول واحده دي هنعملها مالتي بلاي عشان تاخد التكستشر بتاع اللي تحت. يعني لو بصينا كده ده بعد بدأت تاخد التكستشر بتاع المية. حلو. طيب انا دلوقتي عايز الالوان تخش في بعضها، اعمل ايه؟ هتجيب دي اللي فوق دي، هتجيب دي كده وهتعملها على الكولر بيرن. فالتصميم بقى عندك الى حد ما يعني لسه ما وضحش. هتعمل ايه؟ تيجي على اللي تحت دي تقلل شوية كده لحد ما تبدأ تظهر معاك، والمونستر دي هتخليها على مالتي بلاي وتبدأ ان انت تقلل فيها شوية. كده بقى التصميم ايه بدأ يوضح شوية معانا كده. التفاصيل بتاعة المية نفسها بدأت توضح، وانت بقى ايه بتقعد تعلي وتوطي زي ما انت عايز لحد ما تشوف انها ايه مظبوطة. دي الطريقة اللي انا بظبط بيها الكنز عشان تكون شكلها الى حد ما واقعية وداخلة في شكل المية. طيب تعالى بقى لأهم جزء في الموضوع كله. لو بصيت للتصميم ده هتلاقي ان اللون الاسود هنا اسود غامق جدا، هنا الاسود فاتح شوية. نحل الموضوع ده ازاي؟ كده انت بقى معاك الجزء ده بتاع الكنز ده كده ايه لوحده اهو اللي احنا عملناه دلوقتي. حلو. هتيجي هنا على سيلكتيف كولر وتدخل اللاير ده، تدوس الت من هنا اهو، تروح مدخله جوه اللاير بتاع الكنز. حلو. دلوقتي اي حاجه هتعملها هتطبق على الجزء بتاع الكنز ده بس اللي احنا كنا عاملينه من شويه. هتعمل ايه بقى؟ هتيجي على اللون الاسود من هنا وتبدا ان انت تلعب، حرفيا هتلعب. تبدا ان انت تقلل اللون الاسود من هنا، ده بيقلل التشبع بتاع اللون الاسود شويه. تبدا بقى ايه، ده بيبقى على حسب عينك، على حسب عينك انت بتبدا ان انت تحدد الموضوع. تيجي هنا مثلا هتزود هنا شويه، هتقلل هنا شويه، يعني لحد ما قربت توصل شويه. ممكن تيجي هنا عند الكالر بيرن تقلله شويه، بحيث ان هو ايه برضو يدينا التشبع اللي هو ده كده. يعني لحد ما الموضوع بدأ ان هو ايه يظبط شويه. ممكن نزود بس اللون الاسود حاجه بسيطه كده، بس هو ده بالظبط اللي انا عايزه. خلي بالك برضو ان اللون الاسود ده يكون قريب من اللون الاسود ده، لان المفروض دي بتكمل دي، يعني المفروض ان دي بقت التكمله بتاعت الجزء اللي فوق. المهم تعالى بقى ندخل التصميم اللي احنا عملناه ده في الوان التصميم العادي. يعني ايه؟ يعني انا عايز الكنز دي النور جاي من هنا، او معظم النور جاي من هنا، فالمفروض ان الجزء ده يكون منور شويه. المفروض ان الجزء ده كده كده يكون غامق عشان هو داخل جوه الميه دي، فالمفروض الجزء ده كله كده يكون غامق. نعمل الموضوع ده ازاي؟ هنستخدم في الحاله دي الكيرفز دي هنعملها مرتين. مره هنعملها باللون الفاتح عشان نفتح الجزء ده، ومره هنعملها باللون الغامق عشان نغمق الجزء ده. تعال نعمل 2 كيرفز كده وندخلهم جوه التصميم بتاعنا. اول كيرف بتاعنا كده هنغمق اللون شويه، وهنغمقه من هنا كمان شويه. ممكن نرجعه كده سيكا كده، حاجه بسيطه كده. تمام. وهندوس كنترول اي. حلو. وهنيجي على اللي فوق ونفتحه شويه. تمام.
نفتح الجزء ده كده، ندوس كنترول اي برضه كده بقى احنا عندنا الاتنين لاير، ونبدأ ان احنا نرسم. نيجي عند الاولاني اللي هو الغامق، نمسك البراش بتاعتنا باللون الابيض، نبدأ ان احنا نلون الجزء ده. لما نلون باللون الابيض على البراش دي هتلاقي ان الجزء ده، بص، اي حاجة انت بتعملها عليه بتغمق اساسا. حلو. نبدأ ان احنا ايه، ممكن ما يبانش في الجزء ده شوية بس احنا محتاجين يعني. حلو. فاحنا ايه، بدأنا ان احنا نغمق الجزء ده سيكا، حاجة بسيطة، مش عايزين نقول كتير. نبدأ بقى ان احنا نمسك برضو البراش بتاعتنا، نبدأ ان احنا نلون الجزء ده. طب الجزء ده مش باين، انا عايز الجزء ده يبقى لونه ابيض. هقول لك هنعمل ايه دلوقتي. نبدأ ان احنا نعمل لاير جديدة باللون الابيض. تمام، هنختار اللون الابيض اهو. نبدأ ان احنا نرسم من بره كده، هتلاقي ان الجزء ده اصلا بدأ يبيض مع الجزء اللي انت مفتحه، فبقى شكله الى حد ما واقعي شوية. دي الطريقة ايه اللي انا بعمل بيها اللايت. حلو، بالشكل ده كده. طيب لو جيت برضو بصيت للتصميم هتلاقي ان اللون الاسود هنا غير اللون الاسود اللي هنا. نحل بقى الموضوع ده ازاي؟ هنيجي عند التصميم المية بتاعتنا اللي احنا عملناها دي، وهنعمل فيها لير، ناخد جزء من اللون الاسود ده نبدأ نلون بيه. يعني انا بس عملت بيك او جيت باللون هنا ورحت مختار اللون الاسود ده. حلو. وهاجي ارسم جوه لير المية اللي هي دي، اللي هو اللير ده، فانا برسم جواه. حلو، باللون الاسود اللي انا لسه محدده. ليه؟ عشان اخلي الالوان الى حد ما كلها داخله في بعض. هي طريقه كروكي شويه، بس في التصميم ده لما انا جيت اعمله نفعت معايا بصراحه. حلو. الجزء ده مش عاجبني، فانا هخفيه كمان شويه، بس لسه شويه. حلو. باجي باللون الافتح واجي برضو هنا اروح اعمل كده شويه. حلو. بدأ ان التصميم خلاص هو اخد الجزء ده والدنيا بدأت تخش في بعض. حلو. ممكن نفتح بالسيلكتيف كولر اللي احنا كنا عليها، ممكن نفتح كده اللون سيكي، حاجه بسيطه كده مثلا، كده جامد جدا. فاضل بقى الجزء ده مش عاجبني لان شكله مقصوص بصراحه، شكله مش حلو. فاكر اللاير بتاعتنا الاساسيه بتاعت الميه دي اللي احنا قصيناها في الاول، اللاير دي هتيجي تاخد، ولا بلاش اللاير الاساسيه عشان الدنيا ما تتلخبطش. تعالى على اللاير الاساسيه بتاعتنا احنا، الصوره الاساسيه اللي احنا ضفناها في الاول. تعالى بالكويك سيلكشن تول، حدد الجزء ده. تمام، حدد الجزء ده بالطريقه دي كده. كنترول جي برضه اللي هي الكوبي، طلعها فوق، وهنبدأ ان احنا نعكسه ونصغره شوية، ونجيب الجزء ده كده هنا. حلو. نعمل ماسك، نبدأ ان احنا نقص، خليه باللون الاسود بس. نبدأ ان احنا نقص الاماكن دي، الاماكن اللي هي باللون الاخضر او الزيادة بمعنى اصح يعني. نبدأ ان احنا نقص كده لحد ما كده الموضوع ايه، دخل في بعضه شوية. التصميم كله كده دخل في بعضه شوية. فاضل ايه؟ فاضل التاتش بتاعك انت بقى. يعني انت ممكن تيجي مثلا هنا، شايف اللون الاسود ده اسود شويه، فتروح جايب البراش بتاعتك وباللون الاسود اللي بره، ما انت كده دخلت الالوان في بعض بقى، باللون الاسود ده تروح ايه، نفتح سيكه الجنب ده، بدأ ان هو يفتح معاك شويه، حاجه بسيطه مش كتير، عشان برضو ايه الدنيا ما تخشش في بعض. فاضل بقى ايه التاتش بتاعك انت الاخير. ممكن تروح جاي بالسوليد كولر باي لون بقى، مثلا ممكن اللون ده كده مثلا، وتروح مغير بقى في ال في المود بتاعه، مثلا اللون كولر دوج مثلا، وتقلل الكولر دوج ده شويه، فيدي معاك التنت اللي هو الاخضر ده. ممكن تروح جايب السلكتيف كولر وتروح مفتح اللون الاسود كله في التصميم كله، فتلاقي ان اللون ايه بدأ يفتح معاك شويه. المهم انك في النتيجه هتوصل للشكل ده. فبس كده، دي كل حاجه. ده كان فيديو كده سريع يعني، نرجع بس بيه شويه، اللي احنا بقالنا كتير وما عملناش فيديوهات، وان شاء الله الفتره اللي جايه كده ما ننقطعش، ويبقى فيديو كل اسبوع يوم جمعه. فاشوفكم على خير ان شاء الله الفيديو اللي جاي، وشكرا لكم.